السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. حياكم الله أعزائي المشاهدين مع حلقة جديدة من دعاة على أبواب. الصوم بين أمر نبينا العدناني وفتاوى المرجع السيستاني. ما زلنا مع بدع وضلالات السيستاني. اليوم نتكلم عن بدع السيستاني في الصلاة. النبي صلى الله عليه وسلم يقول صم هذا اليوم، السيستاني يأتي ويقول لك لا تصوم هذا اليوم. النبي صلى الله عليه وسلم مثلا يحرم شيء في الصيام، السيستاني يأتي ويحلل شيء في الصيام. النبي صلى الله عليه وسلم ما تكلم في صيام، في استحباب صيام أيام معينة، السيستاني يأتي ويقول لا، ده اللي يصوم اليوم دوت هيبقى ليه 100 حجة، ثواب 100 حجة و100 عمرة. طب النبي ما تكلمش عنه، انت منين عرفتها يا سيستاني؟ من أين علمت بهذا؟ يعني هذه الحلقة نتمنى أن كل الشيعة يحاولوا أن هم يجيبوا ورقة وقلم ويكتبوا ورايا ويشوفوا الكلام اللي أنا بقوله هل هو كاذب ولا فعلا قاله السيستاني، ويبدأوا يسألوا وكلاء هذا المرجع، لأن السيستاني كما تعلمون لا يتكلم، يعني كما يسميه أتباع المرجع الصرخي مع آمون، يعني مسميين السيستاني آمون لأنه لا يتكلم ولا يتحدث، وينتظرون منه محاضرات وينتظرون منه مناظرات، مع أنهم الاثنين رافضة إمامية 12. مثلا يعني في صيام يوم عاشوراء أنت تتبع مين يا شيخ؟ تتبع النبي صلى الله عليه وسلم ولا تتبع السيستاني؟ ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال في الحديث اللي رواه عبد الله بن عباس رضي الله عنه، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال لما قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة واليهود تصوم يوم عاشوراء، فسألهم فقالوا هذا اليوم الذي ظهر فيه موسى على فرعون، فقال النبي صلى الله عليه وسلم نحن أولى بموسى منهم فصوموا. الحديث عندنا في صحيح البخاري. فصاموا الناس بناء على أمر من النبي صلى الله عليه وسلم، وإن كان الصيام هنا الأمر الاستحباب، ولكن صاموا الناس لأمر النبي صلى الله عليه وسلم بذلك. أما السيستاني جاء ووضع بدع ووضع ضلالات في هذا اليوم. أجاب السيستاني على بعض الأسئلة حول صيام يوم عاشوراء، فسئل ما حكم الصيام يوم العاشر من محرم، اليوم اللي النبي صلى الله عليه وسلم قال فصوموه؟ قال السيستاني الجواب الإمساك، يعني أنك تصوم إلى العصر. ماذا؟ بيقول للشيعي صوم في هذا اليوم للعصر بس، ثم الإفطار بشربة ماء أولى. يعني السنة إن الشيعي يصوم في يوم عاشوراء لحد العصر، وبعدين يأتي أول ما العصر يؤذن يقوم شرب شربة ماء. سؤال تاني، ما حكم الصيام في يوم عاشوراء؟ فقال لا يحرم صومه، ولكن الأفضل الإمساك فيه حزنا. ليه؟ حزنا على ماذا؟ إن الحسين مات في هذا اليوم، بس النبي صلى الله عليه وسلم يعني يوم نجى الله، يوم صالح، هذا يوم صالح نجى الله تبارك وتعالى فيه موسى من فرعون وبني إسرائيل الصالحين اللي كانوا مع موسى عليه السلام. فقال الأفضل الإمساك فيه حزنا إلى ما بعد صلاة العصر، والإفطار آنذاك بشربة ماء. طب أنت يا شيخ تسمع كلام مين؟ تسمع كلام النبي صلى الله عليه وسلم ولا تسمع يعني كلام وفتاوى المرجع الأصم علي السيستاني؟ يعني تسمع كلام مين؟ هذا رجل بيحاول ان هو يخالف أوامر النبي صلى الله عليه وسلم، بيحاول ان يأتي بشيء يعني يخالف أوامر النبي صلى الله عليه وسلم. احنا هنشوف فيديو معانا هنا، يعني أعظم الصيام صيام شهر رمضان، بل يجب ويأثم تاركه، بل الإنسان إذا استحل وقال ما فيش حاجة اسمها صيام يوم في صيام رمضان وما شابه يكفر، لأنه ركن من أركان دين الإسلام. نعم. فماذا قال السيستاني؟ طبعا زي ما احنا قلنا ما فيش يعني معانا حاجة للسيستاني، ما معناش محاضرات ولا أي شيء، فبنأتي بشرح السلسلة العلمية للسيستاني، شرح الرسالة العلمية للسيستاني عن طريق المرجع المعمم الشيعي صباح شبر في برنامج ليتفقهوا في الدين. بيقول لك يجوز الفرار من الصوم. ماذا؟ هيا بنشاهد هذا الفيديو سويا. نعم، يجوز للإنسان أن يسافر في شهر رمضان اختيارا ولو بقصد الفرار من الصوم. نعم، يجوز للإنسان أن يسافر في شهر رمضان اختيارا ولو بقصد الفرار من الصوم. ولو بقصد الفرار من الصوم يجوز فر. كما قلت لك عزيزي المشاهد من قبل، ما تركوا شيء في دين الإسلام العظيم إلا وحاولوا أن يحرفوه، إلا وحاولوا أن يدخلوا فيه البدع،
إلا وحاولوا أن يدخلوا فيه الضلالات، وبعدين رسموا ليه رسمة وقالوا هو ده الدين الشيعي. بيقول لك يجوز الفرار من الصوم ولو يجوز الفرار بالسفر من الصوم، يجوز السفر ولو بقصد الفرار من الصوم. ازاي؟ هم قال لك يعني 25 كيلو يطلع الشيعي في تلت ساعة، ياخد السيارة بتاعته ويجري 25 كيلو في حوالي تلت ساعة أو 10 دقايق أو ربع ساعة حسب الطريق، يقطع هذه المسافة، وبعد ما يقطع هذه المسافة يشرب أو يأكل أي شيء، وبعدين يرجع بيته بقى يأكل ويشرب ويفعل اللي هو عايزه. بالله عليكم في هذا، والله يا شيعة نحن أهل السنة والجماعة بننتظر شهر رمضان على شغف، يعني والله نتمنى أن يكون العام كله رمضان لما فيه من خيرات وبركات، وشهر تصفت فيه الشياطين، ولكن أنتم يعني لا تحبون أن تصفت الشياطين، تحبون أن يكون موجود الشياطين في كل مكان، فبتعملوا إيه؟ بتقولوا نفر من الصوم ونرجع تاني. أيضا من بدع السيستاني في الصوم كما قلنا، النبي صلى الله عليه وسلم لم يقل صوموا هذا اليوم أو يستحب صيام هذا اليوم، والسيستاني يأتي ويشرع من عقله بشرع جديد، شرع الدين الإمامي الشيعي، ويقول لك صوم هذا اليوم. فعلى سبيل المثال قال السيستاني ما سئل ما هي الأيام المستحب فيها الصوم، قال يستحب كما ورد في الروايات يوم الغدير، اللي هم بيقولوا اليوم اللي نصب فيه سيدنا علي، وتحديناه من قبل وقلنا يا سيستاني هل استدل علي رضي الله عنه بهذا اليوم على إمامته؟ سكت، هو ساكت على طول. يا علماء الشيعة، يا مراجع الشيعة، يا معممي الرافضة، هل يوجد أحد من آل البيت استدل بحديث الغدير على إمامة علي؟ لا. طيب هل يوجد أحد من آل البيت فسر كلمة المولى في هذا الحديث بمعنى الإمام؟ برضو لا. بيأتوا إلى أحاديث الفضائل ويجعلوها في الإمام. الشاهد ليس هذا موضوعنا الآن. قال ويوم الغدير فإنه يعدل كما في بعض الروايات 100 حجة و100 عمرة مبرورات متقبلات. بيقول لك صوم يوم الغدير هيكتب لك 100 حجة و100 عمرة. طب هل قالها علي؟ هل قالها النبي صلى الله عليه وسلم؟ من أين أتيتم بهذا؟ طبعا من بدع وخرافات السيستان. وقال ويوم مولد النبي صلى الله عليه وسلم. طيب هل كان علي يصوم مولد النبي صلى الله عليه وسلم مثلا؟ احنا اليوم ده بالأخص. طيب ويوم بعث ويوم دحو الأرض وهو 25 من ذي القعدة إلى ويوم النروز، ولعله يقصد اليوم اللي مات فيه سيدنا عمر رضي الله عنه. ويعني هذا الحقد اللي موجود في قلوب الإمامية الاثنى عشرية، وأول يوم محرم وثالثه وسابعه وكل يوم خميس وكل جمعة. طب النبي صلى الله عليه وسلم قال يستحب أن يصام كل يوم جمعة. حاول يعني إذا لم يصادف عيد، يعني عشان نكون صادقين في النقل ليه، يعني هذا في الاستفتاءات في الصوم المستحب. بيقول لك صوم كل يوم جمعة، صوم مولد النبي صلى الله عليه وسلم، صوم يوم الغدير كتب لك 100 حجة و100 عمرة. طب يعني بدع السيستاني متى تقف ومتى تنتهي لا ندري. هنشوف الآن برضو من بدع السيستاني إن قال لك صيام الاستئجار. قال لك الأول إن يجب على الابن الأكبر إن هو يقضي عن أبيه الصوم. أبوه ما كانش بيصوم وكان مضيع الصوم ومات، يجب على الابن الأكبر. يعني هذا من ظلم دين الشيعة إن هو يعني يصوم عن أبيه. هيا بنا نشاهد هذا الفيديو سويا. الآن فرضنا الأبو عاصي ما يصلي ولا يصوم، قاضي عمره كله لا صلى ولا صام، أيضا الابن الأكبر يكون يقضي؟ الأحوط وجوبا نعم. عادة هنا يسأل السؤال، هو الابن شنو ذنبه؟ ما له ذنب، هذا تكليف شرعي مو مسألة ذنب. الله سبحانه وتعالى هو المولى، يأمر وينهى، لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. خلص الشرع يقول أنت الولد الأكبر مسؤول تقضي صلاة أبيك وصيامه. أب عاصي، صباح شبر بيقول لك أب عاصي لا يصلي ولا يصوم، مات، لازم ابنه الأكبر يأتي يعني يصلي هذه الصلوات عن أبيه. لو مش قادر بيأجر، زي ما احنا تكلمنا من بدع السيستاني صلاة الإيجار، يأجر له واحد يقول له تعالى صلي عن أبويا وأديك فلوس، أو صوم عن أبي. لابد إن هو يصلي عن أبيه ويصوم عن أبيه. طب بيقول إيه ذنب الابن الأكبر؟ كما سمعتم الآن بيقول تكليف شرعي، الله هو المولى يأمر وينهي. أين يا كذاب؟ أين قال الله إن الابن الأكبر يقضي الصوم عن أبيه والصلاة عن أبيه؟ يا كاذب. أنت علشان مش لاقي حد من الشيعة، يا كاذب يا صباح شبر، علشان مش لاقي حد من اللي قاعد بيستمع إليك يقول لك من أين أتيت هذا؟ أين قال الله ذلك؟
سرحان وشغال في الكذب والضلالات على دين الإسلام. نحن نوجه لك الآن يا كاذب، رد علينا وقل لنا. أنت تقول الآن الله هو المولى وهو اللي يأمر وينهي. أين أمر الله تبارك وتعالى بأن يصوم الابن الأكبر عن أبيه العاصي حتى لو ما كانش عاصي، وأن يصلي عن أبيه أيضا؟ أين قال الله تبارك وتعالى هذا الكلام؟ بدع وضلالات وخرافات هؤلاء المراجع وهؤلاء المعممين حتى في الصيام. ولا حول ولا قوة إلا بالله. السيستاني السؤال سؤال غريب جدا، سؤال رقم 210 في الموقع بتاعه لمن أراد أن هو يراجع. سؤال بيقول له: هل يجوز التدخين للشخص الصائم؟ واحد صايم ينفع أن هو يدخن يشرب سجاير؟ فيعني جاوب إجابة، شوفوا يا إخوة بارك الله فيكم، يعني تحس أن هو ثعبان. ما في زي ما احنا عندنا طبعا يعني علماء أهل السنة والجماعة السؤال قال الله قال رسوله صلى الله عليه وسلم. فسئل: هل يجوز التدخين للشخص الصائم؟ قال: إذا كان يدخل الحلق فالأحوط وجوبا تركه. إيه؟ بيقول لك إذا كان يدخل الحلق. أمال أنتوا بتدخنوا منين يا شيعة؟ هو اللي بيدخن بيشرب السجاير منين؟ الثاني بيقول لك إذا كان يدخل الحلق فالأحوط وجوبا تركه. شفتوا يعني ثعلب لا حرام أو حلال، لا يعني إذا كان يدخل الحلق أمال هو هيدخن منين؟ فالأحوط وجوبا تركه. ولا حول ولا قوة إلا بالله. لا يكون له حلال ولا يكون له حرام. وطبعا هؤلاء يعني كما قرأنا عليكم فتاوى كثيرة للسيستاني لم نجد قال الله قال رسوله صلى الله عليه وسلم. دي الحلقة التاسعة من سلسلة السيستاني خفايا وأسرار في برنامج دعاة على أبواب، والمرة التاسعة. احنا معانا حوالي 20 حلقة لهذا المرجع. للمرة التاسعة يا وكلاء الشيعة، يا وكلاء السيستاني، يا مقلدي السيستاني، تعالوا نظرونا في إثبات إسلام هذا الرجل، في إثبات عدالة هذا الرجل، في إثبات أن هذا الرجل على نهج آل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم. للمرة التاسعة. ليه رافضين تأتوا؟ هل أنكم تعلمون أن هذا الرجل فعلا ضال مضل تخافوا أن تأتوا إلى شاشة صفا لتناظرونا في إثبات إسلامي؟ احنا عايزين نثبت أن هذا الرجل هل هو مسلم ولا لا. احنا معانا أدلة تخرج هذا الرجل من دين الإسلام. عوام الشيعة وخذ بأيديهم إلى نور مذهب أهل السنة والجماعة. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.